عليكم، كي دايرين؟ كنتمنىتكم بخير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. قبل ما نبدا الفيديو، الا كنتو اول مره كتشوفوني، تضغطوا على زر الاشتراك، ديروا لايك للفيديو الا عجبكم وخليو كومونتير. الفيديو ديال اليوم حاولت انني نتكلم معكم فيه على مجموعه من الكتب اللي غادا تفيدكم ولا تعاونكم في الدراسه ديالكم، كيف ما كان المستوى ديالكم، سواء ضعيف متوسط او مزيان. وهاد الكتب اللي غنشارك معكم اليوم فهما كيصلحوا لجميع المستويات الدراسيه، مثلا بريمير، كوليج، ليسي، اكسترا. نبدا باول كتاب، وهذا الكتاب هذا اللي عنده مشاكل في الانشاء بزاف سورتو في الابتدائي والاعدادي. المشاكل ديال الانشاء ما كيتسالاوش، مقدمه العرض اكسيتيرا، وما ما كنعرفوش كيفاش نكتبوهم، ماشي ما كنعرفوش، ما التعبير كيكون عندنا ناقص. فلهاد الحل لهاد المشكل هذا كنقترح عليكم هذا الكتاب هذا اللي هو فريمون كتاب واعر الكامل في الانشاء والتعبير، اولا في التعبير والانشاء. كتاب غزال بزاف. فيه كاع الحوايج اللي كيخصو الانشاء، كيفاش تعبروا المواضيع. الا رجعتوا للفهرس كتلقاو جميع المواضيع اللي ممكن يطرحوا لكم. باغ اكزومبل، حتى الا كان عندكم شي تمرين تقدروا تهزوا من هنا وتلصقوا من عقلكم. فريمون غزال واعر، وما فيهش غير الانشاء، فيه املاء القواعد والاعراب، فيه المعجم الاعراب وقواعد اللغه العربيه، قواعد التراكيب والصرف والتحويل الكامل في اللغه العربيه، في تصريف الافعال، في لا كونجيغيزون فاسيل. ها هو زعما هما هادو الكتب اللي في هاد النوع ديال الكتاب ديال او لا مارك ديال الكامل. غزال. سورتو هاد الكتاب هذا انا كنت شريت هذا ورخص بزاف، ماشي شي حاجه. الثمن ديالهم 130 درهم، 38 درهم، ماشي 130، 38 درهم. و يعني مناسب، ثمن عادي ومزيانين، رخيص بزاف وفريمون كاين فيه غزال. هذا بالنسبه للكتاب الاول. ندوزو للكتاب الثاني واللي هو ماشي انا ما غاديش نقول لكم هذا الكتاب بالضبط، انا غادي نعطيكم غير السلسله ديال الرياضيات. ديما ما فيش غير رياضيات، فيه جميع المواد. ولكن هاد السلسله هذه ديال ديما سلسله غزاله. السلسله اللي عندي انا السلسله ديال المات، فيه من الاولى اعدادي للثالثه اعدادي غزال. هو في جميع القواعد ديال الرياضيات وهو بالعربيه. انا باغ اكزومبل كنقرا الكوليج بالفرنسي، مي سي با غراف، كيشرحوا مزيان، فيه تمارين بزاف. تقدر كل درس تلقى عليه اكثر من 30 تمرين كل درس. بمعنى انه كتاب غزال بزاف، حتى هو كنصح به وبالسلسله ديالو. وغادي تشريو نتوما الكتب اللي باغين على حسب المستويات ديالكم طبعا. الكتاب اللي موراه اللي هو الكتاب الاعراب، هو هذا المعجم المدرسي في الاعراب. كتاب زوين حتى هو، فيه الاعراب بجميع القواعد ديالو كيف كتشوفوا. فحتى هو كتاب زوين بزاف، فلا كنتو باغينو تقدروا تشريوه. حتى هو رخيص بزاف 25 درهم، ما غاليش. الكتاب اللي غندوي عليه اخر هو ديال لا كونجيغيزون فرانسيز. كتاب غزال ولكن هذا من فرنسا، 2 اورو، مي سي با غراف. قلبوا عليه هنايا، كاين حتى في المغرب، مي جو كرو كيدير 20 درهم، هادشي اللي عارفه. غزال فيه لا كونجيغيزون، توا فيه سوسين طابلو ديال لا كونجيغيزون، فيه توت لي فيرب، واعر توا. لا لقيتوه قلبوا عليه، لا لقيتوه خذوه، كنصحكم به. غزال خصكم غير تبقاو تراجعوا، ماشي كتاخذوا كتحطوا الكتوبه. هادشي عاوتاني كيكون خايب. الكتاب اللي موراه اللي هذا ما غاليش، حتى هو رخيص، مي ممكن يكون غالي شويه. كيدير بلاتي 64 درهم. 64 درهم. هذا الكتاب هذا جمع كل شيء، فيه لا غرامير، لورتوغراف، ليكسبرسيون اكري، بلاتي فوكابولير ولا كونجيغاسيون.
فهذا كيجمع 5 ديال المواد فرونسيز في ان سول ليفر. غزال بزاف، فيه لي ريغل، لي رابيل دو كور، دي زيكزارسيس، لي كوريج دي زيكزارسيس. صراحة كتاب غزال تا هو فيه التمارين بزاف، انا كنت كنخدم فيه بزاف، خاصة الا كنتو كتقراو في السادس الموحد غينفعكم بزاف، حيتاش فيه شي تمارين وشي دروس اللي ما تخيلوهمش. التمارين بزاف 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 بزاف. قلت لكم هذا الكتاب غزال، خذوه حتى هو. صراحة هنا كنوصل لنهاية الفيديو ديالي. هما هادو الكتب اللي قدرت نصور لكم. حتى لدابا. ان شاء الله الا كانوا شي كتب جداد غنخبركم بهم ولا نوريهم لكم. واللي بغاو القصص ولا الروايات فانا كنقراهم بزاف. انا هاد الكتب اللي درت اليوم كتب عن الدراسه، كيدفعوا الدراسه. واللي باغيين روايات ولا عشاق الروايات كتبوا لي في لي كومونتير. عندي اكثر من روايه كنقرا بزاف انا روايات واعرين وزوينين وغزالين بزاف بزاف بزاف، فغيعجبوكم بزاف. العشاق روايات ديروا هاشتاغ عشاق روايات في لي كومونتير، وان شاء الله ندير لكم فيديو عليه على روايات اللي كنقراو اللي كيعجبوني بزاف. هما هادو الكتب اللي وريتكم، كمية مزيانة تا هما. كنصحكم بهم، جربوهم، قراوهم، حاولوا انكم تمنوا فيهم. لا عجبوكم ارجعوا الكومونتير وكتبوا فيهم بانه فريمون عجبوكم، واللي عنده حتى هو يكتبها لينا. ما تنساوش تابوناو في لاشين قبل ما تخرجوا. ديروا جيم لا فيديو، خليوا الكومونتير. شكرا وكنبغيكم وتسناوني فيديو جديد. سلامه.